السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. البنات، اليوم عندنا 10 كيلو شخشوخة فاتحة نتاع شلقمتو نسيتو رويبح. ان شاء الله نربحوا كل، ان شاء الله يا ربي يكملوا. اليوم نبداو الشخشوخه. ساعة نحكي لكم ساعة السيارة نتاعها، لازم نسيروها بالسيارة تاع الزراع. شوفوا مليح واش نحيو منها كي نسيروها بالسيارة تاع الزراع. شوفوا مليح الدقيق، هذا هو اللي يلبخ لكم الشخشوخ، لازم تسير تنفض. بعد لحوا لها الزيت. هذه طريقه يعرفوها الشعب الجزائري كامل، المسلمين كل يعرفوا الشخشوخه دار بالزيت وتفور، بصح انا نعطيها لكم هذه الطريقة باش تجي حمراء. قلت لكم المرة الاولى ما نعت لكمش بالتطبيق، المرة هذه نعطي لكم باش تجنبوا هذاك المروضات نتاع السمن، ينصبوها بباطه سمن ويزيدوا يلوحوا لها الوجه نتاع البرمة كيقولوا هما الوجه تاع البرمة، كيلوحوا لها الوجه تاع البرمة ذاك. الناس كامل دوكا مساكن مرضى، مرض مزمن، السكر، la tension، القلب، كي ياكلوا هذيك الشخشوخه اللحم تاع الخروف وتاع الدجاج، الجلوج تاع الدجاج هذاك الجلدة دار الزهم نتاعو. وحنا بكري ينصبوها بالسمن ويزيدوا يجيبوا الوجه هذاك يزيدوا يحمروها به. ومالكم راح العباد كل طيحتهم في لاصاب. ها هو الطريقة تاعها، شوية زيت، ما كانش حتى نص فنجان زيت، هذا هو الزهم نتاعها. ودوك نعطي لكم الطريقة بعد ما تفور كيفاه نديروا لها التحميره نتاعها، باش ما عادش من كل واحد كي يخدم يخدم بالضمير، ولا مرا في دارها ولادها ما يمرضوش، ولا في العراس كان مرض ناس مساكن يجيو فرحانين يروحوا يرجعوها دواوات. هو بزاف السمن، الوجه تاع المرقه هذيك الحمراء يجي واش تسمى الشخشوخه هذه ولات زيوت كاملة، دهون كاملة. هذوك ندهنوها بشوية زيت، ما كانش حتى فنجان، ها ولوحوها تفور. ومن بعد نعطي لكم بعد ما نديروا لها كي تفور المرة هذه نحطوها ندير لها الماء، ومن بعد نرجعها ندير لها التحميره تشوفوها باش ما كان لها هذاك الوجه تاع البرمة والزهومات هذوك نجنبوهم. ومن بعد كي يزيدوا يشحروها يلوحوا لها زوز بيض زبدة، هاو بزاف. نحلها في كسكاس حتى تفور قباله مليح باش نحلها تعجن. هذاك احنا صيرناها، نحينا لها الدقيق ودرنا لها الزيت ونحينا لها، تدي وقتها في التفوار باش من بعد ما تجيكمش معجنه. بعد ما فرط في الزيت لوحوا لها الماء. ما نكثرولهاش بزاف لا تعجن، شوية نحوا لها الماء وخلوها تشرب الماء نتاعها، ومن بعد نديروا لها الذبيله نتاعها باش تجي حمراء. نحوا لها الماء normal والملح، الماء والملح. هذا عرسهم الثالث عند famille رويبح، ربي يبارك لهم ان شاء الله. لوحوا لها هذوك الماء والملح ورجعوها تفور normal. بعد ما تفور الساعة نرجع معاكم ندير لكم تفور قباله مليح باش نحلها التعجن تاعها. حنا صيرناها شفتوا الشخشوخه، لا بغيتو تجيكم ماهيش معجنه صيروا بالسيارة تاع الزرع، نحيو منها وتنحيو منها قباله رطل تاع دقيق كيما الدقيق اللي نشريوه نخبزوا به الكسرة. الا ما صيرتوهاش تجيكم كاملة معجنه ودقيقات. بعد ما فرناها بالماء شوفوا كيفاه تصيرت، كي تصيرت نحالها دقيق شوفوا كيفاه جات مسربه. دوك نلوحوا لها، شوفوا ما تعجبوش، ما تقولوش واش بيها. ها هما الناس تاع اليوم، انا من بكري نموت على الحار وزادوا قالوا لي الحار. شوفوا واش نلوحوا لها، الكمية هذه 10 كيلو، ها واش نلوحوا لها، باطا هريسه برطل. خلينا من بعد نشلوها ونلوحوا لها هذه طماطم. ها شو ما تغربوش تقولوا تجي طعم، انا طول عمري انا قلت لكم ما خبرت تقريبا 30 سنة وانا هكا. ها طماطم نخليو باطا، نخليو منها شوية برك. الثوم، الثوم داروا في la glace، دار شوية couleur وهكا، المهم لا علينا. الثوم ها وراي حاجة ما تجي طعم، انا طول عمري خدمتي هكا. شوفوا مليح. ها دوكا نهزو السقو، دوكا نهزو المرقه اللي طيبنا فيها الدجاج واللحم تاع الخروف، نلوحوها هنا مع الطماطم هذا والهريسه. انا مازال نلوح حتى شوية فابريكا الاحمر، ما كانش اليوم اللي مليح اللي عجبني وليت ما بغيتش نلوح. شوفوا مليح كي تديروا لها هذا ما كيجيك تجيك محمرة، خير من نلوحوا الوجه تاع البرمة معمر شحمه تاع خروف. اخوتي حنا نلوحوا في ال regard، كي نلوحوا في ال regard اقسم بالله غير تبوش ال regard، نجيب نهار نغلي الماء نلوح باش يعقب، ما بالك نفوروا به الشخشوخه. لا ها شوفوا مليح، ودوك نرجع لكم بعد ما نخلطها وتشوفوها. والبنات ها ما درنا لها لا وجه تاع برمه، الزهم هذاك تاع البرمه، ها هو سوا الطماطم، هريسه، فابريكا. انا ما عنديش ليم فابريكا، لو كان نتوما يكون عندكم ديروا فابريكا حلوة ولا حارة. انا تسمى على حسب مالي العرس واش يطلبوا، الحر ولا. هاي جات الله يبارك حمرة تهبل، تزيدوا لها من بعد الزبدة تشحروها بالصحة والهنا، لا زهومات لا حاجه، ياكل العبد صحن ما يوجعوش. دركا هاي الشخشوخه تاعنا بعد ما فارت، نجيو نديروا لها الزبدة نشحروها، هاي حمرا لاباس عليها، ما كان لاه نديروا لها هذاك كي تقولوا نتوما الوجه ولا الزهم ولا. شوفوا طرش عباد ربي، هذا يتكل، هذا يتكل، هذا الشحمه تاع الخروف والزيوت، هذا ولا اللي ياكلها ويفوتها، هذا يطيش direct درك بعد درك بعد.